السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم وعاملين ايه؟ ان شاء الله هنصلح مشترك كهربائي. عندي 2 مشتركين. ده هو اليو اس بي بتاعه ما بيشتغلش، واللمبة اللي هنا دي ما بتنورش. اما التاني ما بيشتغلش خالص. طبعا هنفك بقى واحد واحد ونشوف ايه المشكلة دلوقتي عندنا. هنبدأ بنفك دوت. طبعا هنا هنبدأ نفكه من ورا. ادي فكينا اهو. هنفك بقى المشترك. هنا بقى عندنا في اللمبه الحمراء ديت المفروض لازم تقيد، وده اليو اس بي وده التاني اليو اس بي التاني. فهنا اللمبه ديت ما نورتش، يبقى عندنا العيب اللي في الجزء دوت اللي هو بتاع شاحن الموبايل. هو العيب فيه قفله، رغم ان هو واصل الكهرباء للفيش بس اللمبه ما بتنورش، يبقى العيب عندنا في البتاع. هنفك بقى دلوقتي ونشوف. هنفصل الكهرباء بقى كده ونشوف بقى العيب فين. ادي ايه، فكينا اهوت وهنبص عليه بقى كده. لقينا من ورا مفيش قفله ولا اي حاجه وسليمه اهي. مفيش، المقاومات كلها سليمه ومفيش قفله ولا اي حاجه. طالما ان احنا شفنا ان مفيش قفله ولا في اي فيوز ضارب ولا اي مقاومه ضاربه، يبقى نفحص اليو اس بي الاولاني واليو اس بي الثاني. نبص بقى، لان كل يو اس بي بيبقى طالع منه 4 ريشات عشان تلمس في السلك اللي هو ده السلك بتاع اليو اس بي. فهنا انا شايف ان دوت اليو اس بي دوت في حد مدخل فيه يو اس بي وعمل الريش بتاعته ملمسها ارضي مع ده. فانا دلوقتي هشيل الجزء دوت اللي هو الملمس اللي مخليها ملمسه، هشيله واغيره واركب واحد تاني جديد بدله. انا خلاص غيرت اليو اس بي دوت وركبته. يعني عشان ما اضيعش وقتكم في التركيب، لان التركيب مش هيفيدكم لحمات بالكاويه. فانا ركبت هنا وهنشوف بقى دلوقتي هيشتغل ولا ايه. نوصل له الكهرباء اهي. اما غيرت الملمسه ارضي اهي نورت اهي، واهي اهي هتطفي دلوقتي. هي بتغيب شويه وتطفي زي بتاعت الشاحن كده، اما بنشدها اللمبه بتغيب شويه اهو. طيب نحط برضو علشان اتاكد برضو، احط اليو اس بي بتاعنا. انا عندي اليو اس بي ده بلمبه عشان يبين لكم اهو. اما احط اليو اس بي اهوت اهو، اليو اس بي نور. احط في التاني برضو كمان اهو. حطيت في اللي انا لسه مركبه الجديد اهو، نور اهو برضو. وبكده يبقى الحمد لله المشترك اتصلح وبقى شغال يو اس بي عليه في اليو اس بي 1 واليو اس بي 2. وكده نقدر بقى نقفل المشترك بتاعنا تاني. طبعا اهم حاجه وريتك ازاي تفحص الحاجه. يعني هنا رغم ان هو كان الكهرباء بتاعته الفيز بتاعته كانت شغاله، بس كان في قفله في اليو اس بي. فانا قعدت ابحث وادور. لازم تشوف الاول. بصيت من ورا من هنا اشوف في قفله ولا ايه، في مقاومه ضربه. لقيته مش بعرف منين ان مفيش مقاومه ضربه. ما بيبقاش في حرق. لو مقاومه ضربه بيبقى في حرق اسود كده. لقيته سليم من ورا، فقعدت ابحث واحده واحده. لقيت الريش من واحده من بتاع اليو اس بي ملمسه ارضي. حد كان حط اليو اس بي غلط وخلاها باظت. فاما غيرتها الحمد لله اشتغل. وانا هقفله بقى، فعشان ما اضيعش وقتكم هقفله. المشترك التاني بقى ده ما بيشتغلش خالص. لا المؤشر بيشتغل ولا الفيش بتاعته بتشتغل، ما بيشتغلش خالص. هنفكه ونشوف ايه السبب ان هو ما بيشتغلش. هنا شايفين فيها ضربة حريقة اهو. لقينا كمان ادي السلك اهو سايب. يبقى هنا السلك ضرب وفك من اللحام بتاعه.
يبقى هنا الحمد لله برضو هيبقى المشكلة بتاعته ما هي صعبة، مشكلته سهلة. طيب نجرب بقى كده ونحط الفيشة بتاعته ونشوف. نحط كده اهو وصل اهو. ادي اللمبه اهي، شايفين اللمبه اشتغلت اهيت. واما نشيل كده يبقى المشكله سهله جدا. وبرضه اما اجي اجرب بقى كده هلمس برضه السلك ده كده، رغم ان هو كان الاول ما بيشتغلش. هلمسه تلميسه كده خفيفه واشوف من ورا. اهو اشتغل اهو. يبقى هنا ده مشكلته ايه؟ ان السلك بتاعه ضرب. هنلحمه بالكاويه دلوقتي وان شاء الله ما فيهوش اي مشكله ولا فيه اي عيب خالص، غير ان هو كان عليه حمل قوي، السلك بتاعه راح ضارب. هنفك بقى الفيشه دلوقتي ونلحمه. دلوقتي هنلحم السلك اهوت. هنحط طبعا حبه هزير هنا، نحط حبه هزير ونلحم السلك اللي هو اتقطع ده. هنا الحمد لله لحمنا السلك ووصلنا الكهرباء واللمبه منوره اهيت. وهنحط برضو قدامكم نوريكم ان هو ايه اشتغل اهوت. اهو يطفي اهو طفى اهو وكده اشتغل اهو. واما احط لمبه اهو اهي اللمبه اهي اشتغلت اهي. الحمد لله قدرنا ان احنا نصلح. يبقى اذا اي حاجه تبوظ عندك ركز شويه، افتح وما تخافش، بس اعرف انت بتدور على ايه وناوي تصلح ايه، وبالراحه واحده واحده. انا فتحت ده لقيت السلك، ما رضيتش بقى ادور على حاجه تانية. السلك دوت اجربه والحمه الاول، لو اشتغلت يبقى خلاص ما فيهوش عيب غير هو ده. لو لحمته لان لسه ادور على اللي بعده. ويا رب اكون افدتكم. واذا عجبك الفيديو يا ريت ما تنسناش بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلك لكل جديد، وعمل لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.